حياتي بلشت تحضري الغداء؟ بعد شو بعد ولك يا حياتي؟ صارت الساعة 12:30 بعد ما بلشتي؟ قلت لك 100 مرة فادي أنا ما بحب أقدر اشياء بتزلبق. ليش السمك بزلبق؟ أكيد بزلبق، ومش بس بزلبق، كمان ريحته بحر. لا السمك ريحته بحر؟ شو بدك يعني يكون ريحته بارفان؟ خلص أنت جبتهم نظفهم. يا حياتي ما منظفين خالصين. فإذا نقليهم. نعم، ليش حضرتك ما بتقليهم؟ بقدر أعرف؟ لأنه أنا ما بحب السمك. إيه بس جوزك بحبهم، اعمليهم لجوزك. شفت؟ كل عمرك أناني وما بتفكر إلا بحالك. لك يا حياتي شو ما بفكر إلا بحالي؟ طيب شو بدك يعني كريم؟ طب ما بدك تقليهم أنا بقليهم خلص، بس يكون بعلمك أنا رح أقليهم آخر مرة، فهمتي؟ اصطفل مثل ما بدك، أنا أصلا ما بطيق السمك. وأنا ما بطيقك. شو قلت؟ قلت أمرنا لله، أنا شو كان بدي بهالجازة ما عم بفهم، عايش ببيت أهلي معزز مكرم، أمي ما بتخليني أطبخ ولك ما بتخليني فوت على المطبخ بالأساس. على كل حال حبيبي فيك ترجع وتعيش عند أمك، ما حدا جابرك. ما حدا جابرني؟ ما هيدا اللي قهرني، بس غلطة الشاطر بألف غلطة. شو قصدك تقول؟ شو قصدك تقول؟ إنك غلطت لما تجوزتني؟ لك أنا قلتها؟ ما قلتها بالحرف الواحد بس قصدتها، شو يعني غلطة الشاطر بألف غلطة؟ يعني غلطت لما تجوزتني. ليكي كارين ما بدي شارعك ها، مثل ما بدك افهمي افهمي، أنا ما رح فسر لك شو قصدي. طيب يا فادي هيك صارت؟ ليش كيف كانت؟ صديت لي نفسي، ما بقى بدي اتغدى معك. اللي بياكل على درسه بينفع نفسه، فهمتي؟ اصطفلي. طيب شو في هلا حياتي؟ وقت كنا خانمين كنت تقتل حالك لحتى اكل معك، كنت تضلك كل النهار بلا اكل لحتى اوصل واكل معك، كنت تكون جوعان وميت من الجوع وما تقبل تحط لقمة بتمك قبل ما اوصل اكل معك. هلا بقول لك صديت لي نفسي، بتقلي اللي بينفع نفسه بياكل نفسه. اللي بينفع نفسه بياكل نفسه. طب خلص حياتي خلص، هلا انا بملحهم وبقهرهم وبقليهم. تعي لنقعد، تعي عادي يلا. شو يعني تعي عادي؟ يعني تعي لنقعد نتغدى، ما في اتغدى بلاكي، يلا تعي عادي. عن جد؟ ايه حياتي يلا. عن جد عن جد عن جد؟ ايه حياتي ولو. ايه لا trop tard، لانه انا اللي طلبت منك اتغدى معك، مش انت منك لوحدك طلبت مني اتغدى معك وقلت لي ما بقدر اتغدى بلاكي. بتعرف شو؟ ما بقى بدي اتغدى، وبتعرف شو؟ سدت نفسي، وبتعرف شو؟ بدي اطلب دليفري. هاي! قلنا لك انا بدي ملحهم وبهرهم وقليهم مش مخلصين، قلنا لك انت اعملي لي اياه مش مخلصين، لك قلنا لك بدنا نتغدى معك مش مخلصين، قلنا لك بدي اتغدى لوحدي مش مخلصين، لك انت مرة نكدة، انت خرج لوحدي اتغدى معك، لك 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 ما بقى بدي اكل سمك، ما بقى بدي اكل سمك خلص، ما بقى بدي اكل سمك، وانا طالع اكل برا برا. بدي افهم على شو بضله معصب. يلا.